على بالي طولت الغيبة عليكم، mais الله غالب كل واحد وظروفه. راني جيتكم من الكوزينة، عقلتوها عقلتو la voix، توحشتوني ما بنتش على بالي. Mais à chaque fois كنت نقول نولي لليوتيوب نولي، ما وليتش. هاد الخطرة قلت ولا غير نشارككم روتين خفيف ظريف، ومنها راني نقصاره معاكم. نتغليت شوفلور تاعي، راكم عارفين نديروا شوية تاع ملح ووريقه تاع رند باش ما يطلقلناش هذيك الريحة القاصحه تاعو اللي كامل ما نحبوهاش. عندي تقريبا وقيله عامين ولا 3 سنين، ما على باليش من وقتاش حطيت لكم اخر فيديو تاعي في اليوتيوب. مع الاول كي بديت اليوتيوب كنت بقوة متحمسة نحط les vidéos ناكتيفي، ومنا كنت قاعدة في الدار درت حاجة يعني في يدي، قلت pourquoi pas نلتها بها. وليدي كان صغير ومنا من بعد قلت لا راني ضيعت الدار ولتيت غير مع اليوتيوب. ومن بعد كيف كيف قالوا دراهم اليوتيوب حرام، alors كنت بين وبين لا نولي ولا لا لا. وهذا المنظر توحشتوه ولا لا لا؟ السماء زرقاء والعصافير تزقزق. قلت لكم كنت بين وبين، alors هاد الخطرة قلت نعاود نولي نشارك روتينات، نشارك هكايا صوالح خفاف، والدخل نخليه ما على باليش نزيد نتاكد منه، malgré que ما فيهاش كاع دراهم. ما ديت حتى دورو ملي حليت هذا اليوتيوب، راني في 6 سنين ولا 7 سنين، 1000 فرنك ما ديتهاش. ال petit déj تاعي درت yaourt nature، تفاح وشوية بذور القرع هذوك اللي بزاف هايلين البنات. شوفوا دخلوهم في الروتين تاعكم، فيهم مغنيسيوم، فيهم بزاف امورات وفيتامينات املاح للجسم تاعنا. دخلوا حوسوا عليهم، يعني راه كاين الانترنت، جوجل، اليوتيوب، وكتبوا بذور القرع كيخرج لكم التصويره تاعهم، تشوفوا الفوائد، كيفاش تاكلوهم، طريقه الماكلة تاعهم. المهم تصيبوا كلش دوكا، غير اللي ما يحبش يحوس كل حاجة راهي متوفرة. وكي وليت لليوتيوب اكيد وضروري لازم عليكم تشجعوني باش نكمل، parce que كي ما كانش تشجيع انايا نفشل ونريح. Toujours كي نوجد petit déj تاعي ندير رشه تاع القرفه مليحة للصحة تاعنا، ودرت tisane فيها عود قرفه وفيها القارص هذاك باش اللي يحبوا يشيانو ولا مليحة ليهم. من بعد رحت نوجد الفطور، درت هنايا شوفلور هذاك اللي كنت غليته معاكم، جبت الثوم باش ندير درسه ونديرو جواز. حبيتش نديرو شطيطحه هكاك parce que يليق لها بزاف ليدام، وانايا راني نقص في ليدام. سكرفشت الثوم تاعي، سكرفشت له حبه طوماطيش، ملح، فلفل كحل والعكري، ونخليهم يتقلاو على نار قليله، parce que الا قلينا على نار عالية الثوم تاعنا ينحرق، يمدنا واحد ال goût ماشي كامل شباب. والحار انا راكم عارفين normalement ما نسيتوش نموت على الحار. مرقت، جبت شوفلور، جبت شوية تاع الحميصه، خليتهم غلاو كيف كيف. وهنايا وجدت هذوما باش يشربوا بهم حليب، ماشي ليا اكيد. كانوا عندي غير زوج les fonds de tarte بقاو لي، الباقي كامل خلاصوا لي. جبت لهم درت لهم شوية تاع بنان، شوية تاع نسلي كراميل، وكان عندي شوية تاع شوكولا درتها مع الحليب هكاك، خففتها وحطيتها من الفوق. شوفوا البنات، toujours كي تخدموا les fonds de tarte salé ولا sucré، طاشيت كامل روحي، قلت لكم salé ولا sucré، خبوه في الفريغو، ما تستعملوش كاع ضربه واحده، خبوهم فارغين. تسحقوا les quiches تجبدوا طيبوا، تسحقوهم هكايا حلوين تجبدوهم. شوفوا لي كيفاش جاو مع تزيين بسيط ولا غير هايلين، سلكوا روحكم. الشوفلور هذاك غلا شوية نخليه، نفقس له حبيبه تاع بيض، وبالصحه والراحة عليا وعليك.